السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام في فيديو جديد الذي سوف نشرح فيه طريقة خياطة هذه وسادة صغيرة لتزيين الصالونات أو غرف المعيشة. إن شاء الله نتمنى أن تنال إعجابكم. كما ترون إن كنت أول مرة تشاهد القناة لا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد إن شاء الله. إن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب ومشاركته مع أحبائكم وأصدقائكم خصوصا المهتمين بهذا المجال، ولكم منا جزيل الشكر. تحية طيبة للجميع ولنمر إلى طريقة التفصيل والخياطة بإذن الله.
هذا هو الشكل النهائي للوسادة. إن شاء الله نتمنى أن تنال إعجابكم. لا تنسوا دعمنا بالإعجاب للفيديو ومشاركته مع المهتمين بهذا المجال. تحية طيبة للجميع وإلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.